تصدى للعديد من الحملات العسكرية اللي شنها الأوروبيين ضد الدولة العثمانية، وتنازل عن العرش مرتين للتفرغ للعبادة، وأعاد الدولة العثمانية إلى ما قبل غزو تيمور لينك. حاصر القسطنطينية وخاض 2 من أهم معارك الدولة العثمانية، سادس حكام آل عثمان ورابع من حمل لقب سلطان بينهم السلطان مراد الثاني. فيا ترى من هو السلطان مراد الثاني، وما هي قصة حياته، وما هي معركة كوسوفو الثانية؟ يا ريت ما تنساش تعمل للفيديو لايك وتشاركه مع أصحابك عشان يوصل لناس أكتر، وتشترك في القناة وتفعل الجرس، وقول لنا رأيك في التعليقات. ولو حابب ان انت تدعم القناة عن طريق موقع باتريون او من خلال الانتساب للقناة، هتلاقي الرابط تحت الفيديو في التعليقات. نشأ مراد ابن محمد جلبي المعروف بمراد الثاني سنة 1404 ميلاديا في مدينة أماسيا، وفي عمر 17 سنة تولى مراد الثاني حكم الدولة العثمانية بعد السلطان محمد جلبي سنة 1421، وتم مبايعته في مدينة بورصة، وقلده العالم شمس الدين محمد سيف جده عثمان بن أرطغرل عشان يكون مراد الثاني هو أول سلطان عثماني يتقلد السيف ده، واستمرت المراسم دي من بعده لمئات السنين. استغل الإمبراطور البيزنطي منويل الثاني تغير الحكم في الدولة العثمانية، وأطلق سراح الأمير مصطفى جلبي ابن بايزيد الصاعقة، فقام بالسيطرة على مدينة جاليبولي واتجه إلى أدرنا، وأقنع الجيش العثماني بأنه أحق بالعرش من ابن أخوه مراد، فانضموا إليه واعترفوا به سلطان عليهم، ولم يتبقى أمامه إلا السيطرة على الأناضول، فعبر الدردنيل لقتال جيش السلطان مراد، لكن تم القبض على مصطفى جلبي وإعدامه. بعدها قرر السلطان مراد الثاني الانتقام من الروم على فعلتهم، فقام بحصار مدينة القسطنطينية في 3 رمضان 1422 ميلاديا. استمر الحصار ده لمدة 64 يوم، لكن بسبب فشل المدافع العثمانية في اختراق أسوار المدينة وقيام تمرد بقيادة مصطفى الأخ الصغير للسلطان مراد في مدينة نقية بدعم من الروم وإمارات الأناضول، فرفع السلطان مراد الثاني الحصار واتجه لقتاله، وتمكن من القضاء على تمرده، وتم عقد الصلح مع الإمبراطورية البيزنطية مقابل دفعهم 30,000 قطعة ذهبية سنويا. وبعدها بعام واحد أرسل مراد الثاني جيش لحصار مدينة سالونيك. وقتها أصبح التخلص من إمارات الأناضول اللي تم إحيائها على إيد تيمور لينك ضرورة قصوى لا يمكن التغاضي عنها، خاصة بعد سيطرة إمارة جندرلي على عدة مدن عثمانية. فشن السلطان مراد الثاني حملة عسكرية ضدهم، وانتصر على حاكمها وأجبره على التنازل عن جزء كبير من أراضي الدولة العثمانية. وفي عام 1425 ميلاديا أعلن الأمير جنيد عصيانه واستولى على إمارة أيدن وتحالف مع الروم، فأرسل إليه السلطان مراد جيش تمكن من هزيمته وقتله وضم إمارة أيدن. اتجه بعدها مراد الثاني لإخضاع إمارات منتشا وتكا بشكل نهائي، وتمكن من ضمهم إليه، وبكده استعاد مراد الثاني كل ما خسره العثمانيين في الأناضول على إيد تيمور لينك. قررت جمهورية البندقية واللي هي فينيسيا حاليا تولي الدفاع عن مدينة سالونيك لأهميتها التجارية الكبيرة، فانزعج مراد الثاني من ده كون المسلمين كانوا سيطروا على المدينة قبل كده في عهد السلطان بايزيد الصاعقة، وبدأت بين الجانبين حرب طويلة شهدت سلسلة من الغارات في البلقان وجزر بحر إيجا. لكن في نفس الوقت اشتعل نزاع جديد مع المجريين بقيادة الملك سيجسموند حول السيطرة على الصرب والأفلاق، مما خفف الضغط العثماني على مدينة سالونيك. انتهز الملك المجري انتقال حكم الصرب من الأمير استيفان ابن لازار إلى دوراد برانكوفيتش، وقام بضم مدينة بلغراد الصربية، فرد العثمانيين بالسيطرة على مدينة جولوباش الواقعة على نهر الدانوب، فقرر سيجسموند حصارها. لكن عام 1428 ميلاديا اشتبك معاه السلطان مراد في معركة انتهت بهزيمته، مما اضطروا لعقد الهدنة مع الدولة العثمانية، وأعلن قيصر الصرب تبعيته للعثمانيين ودفع جزية سنوية، وزوج ابنته مارا برانكوفيتش إلى مراد الثاني، وتنازل عن مدينة ألجا حصار. وشدد بعدها مراد الثاني الحصار على سالونيك سنة 1430 ميلاديا، وتمكن من فتحها والسيطرة عليها، واضطرت البندقية لعقد صلح مع الدولة العثمانية للحفاظ على مواقعها البحرية في اليونان وألبانيا. وفي نفس السنة وبطلب من أهلها تم فتح مدينة يانيا، واعترف ملك الأفلاق الجديد فيلاد بن ميرجا الشهير باسم دراكولا خضوعه للعثمانيين عام 1433 ميلاديا، لكن ده بشكل مؤقت، لأنه هيكون لدراكولا مواجهات شرسة مع العثمانيين
العثمانيين بعد كده. في الوقت ده كان بطريرك الفاتيكان في روما يوجين الرابع أعلن تخوفه من المد الإسلامي في أوروبا وعودة الدولة العثمانية إلى قوتها السابقة بعد معركة أنقرة، فقرر الاستفادة من قيام تمرد ضد الدولة العثمانية في ألبانيا وتعاون مع الثوار الأرناؤوط وحشد حلف مسيحي جديد ضد العثمانيين. سنة 1435 ميلاديا ضم سيجسموند ملك المجر واللي عاد إلى تحريض قيصر الصرب وأمير الأفلاق على الدولة العثمانية، وراسل أمير القرمان وعقد معه اتفاق سري لمهاجمة العثمانيين في الأناضول في الوقت اللي بيهاجمهم فيه الصليبيين في الرملي. وخلال مسيرته لقتال المجريين عرف مراد الثاني بإعلان أمير قرمان العصيان واستيلائه على بعض الأراضي العثمانية، وإن قيصر الصرب وسيجسموند هاجموا الأراضي الإسلامية وحصروا أحد القلاع، فأرسل السلطان لقتالهم جيش عثماني تمكن من هزيمتهم وإجبارهم على الفرار. وبعد دفع الصربيين والمجريين توجه مراد الثاني إلى الأناضول لمعاقبة بنو قرمان وتمكن من هزيمتهم ودخل مدينة قونيا، فهرب حاكمها لكن عاد السلطان مراد وعفى عنه مقابل سداد بعض التعويضات. وجه مراد الثاني أنظاره بعدها إلى مملكة الصرب، فأدرك ملكهم استحالة مقاومة العثمانيين فمال هو ودراكولا للمهادنة وطلب العفو. ومع حلول عام 1438 كان تولى ملك مجري جديد وهو ألبرت الثاني، واللي سعى للتعاون وتكوين حلف جديد مع الصرب والأفلاق. فتحرك مراد الثاني بجيشه مسرعا للقضاء على التعاون ده في بدايته من خلال حصار مدينة سامندرا الصربية، وتمكن من فتحها سنة 1439 ميلاديا وقضى على استقلال الصرب. وتم سجن دراكولا وأولاده وهرب دورات برانكوفيتش إلى إقطاعياته في المجر. فصار ألبرت على رأس جيش لتخليص سامندرا وطرد العثمانيين منها، لكن تصدى ليه أحد الجيوش العثمانية ودارت بين الطرفين معركة شديدة انتهت بهزيمة المجريين وفرار ملكهم. ففرض مراد الثاني حصار قوي على مدينة بلجراد استمر لمدة 6 أشهر، لكنه انتهى بالفشل وعاد بعدها إلى أديرنا. ومن بعد الملك ألبرت دخلت المجر في حرب أهلية لم تنتهي إلا مع تتويج ملك جديد وهو فلاديسلاف الثالث، ونجاح جون هونيادي الابن غير الشرعي لسيجسموند في الانتصار على عدة جيوش عثمانية. تزامن ده مع خسارة السلطان مراد الثاني لابنه الأكبر وولي عهده الأمير علاء الدين، مما شكل ضغط كبير عليه، وقام بتعيين ابنه الآخر محمد وليا للعهد المعروف بعد كده بمحمد الفاتح. وشن هونيادي وفلاديسلاف ودورات برانكوفيتش هجوم مشترك على الدولة العثمانية سنة 1443 واستطاعوا هزيمة العثمانيين في معركتي نيش وزلاتيتسا. وانتهز اسكندر بيك الفرصة وهرب ب 300 من الموالين ليه من الجيش العثماني وعاد لحكم أراضي عائلته في ألبانيا، وأعلن تمرده ضد العثمانيين وارتد عن الإسلام إلى المسيحية وعاد إلى اسمه السابق جورج كاستوريو، عشان يبدأ من اللحظة دي صراع طويل بينه وبين الدولة العثمانية لمدة 25 عام. فاضطر السلطان مراد الثاني لعقد الصلح مع المجريين والتنازل عن الأراضي اللي سيطر عليها في صربيا لصالح دورات برانكوفيتش، وتم إحياء الإمارة الصربية من جديد، وأطلق سراح دراكولا وأرسله إلى الأفلاق واعترف بسيادة المجر عليها. وقرر بعدها مراد الثاني التنازل عن العرش إلى ابنه محمد الثاني، وأقام في مدينة مانيسا بعيدا عن السياسة وتفرغ للعبادة. لكن اشتعلت حملة فارنا الصليبية سنة 1444 ميلاديا، واللي كنا اتكلمنا عنها في فيديو قبل كده هتلاقيه في علامة الآي اللي فوق. فعاد السلطان مراد للحكم مرة أخرى، لكن بعد حوالي 11 شهر وتحديدا سنة 1445 ميلاديا ترك السلطان مراد الثاني العرش للمرة الثانية إلى ابنه محمد الفاتح، لكن أدى إساءة تصرف من السلطان محمد الفاتح إلى تمرد قوات الانكشارية بتحريض من الوزير الأعظم خليل باشا، وكانت دي هي أول فتنة يشعلها الانكشارية في الدولة العثمانية. فما كان من مراد الثاني إلا العودة إلى العرش للمرة الثانية والأخيرة سنة 1446، ولإشغال الانكشارية وفرض هيبة الدولة العثمانية تحرك السلطان بجيشه لفتح إقليم المورا، ففتح مدن كورنث وبطراس. وأرسل بعدها مراد الثاني جيش للقضاء على عصيان اسكندر بيك في ألبانيا لكنه انهزم، وكان ده هو ثالث جيش يرسله لقمع العصيان بعد جيشين سابقين في سنوات 1444 و 1445 فشلوا جميعا في القضاء على تمرد الأرناؤوط. كان السبب في ده هو استعمال اسكندر بيك لتكتيك حرب العصابات لجانب معرفته بأساليب القتال العثمانية واستغلاله لتضاريس ألبانيا الوعرة، بالإضافة
إضافة للدعم اللي حصل عليه من مملكة أراجون والفاتيكان. أراد جون هونيادي الانتقام لهزيمته في معركة فارنا، وشن حملة صليبية جديدة ضد الدولة العثمانية في سادس محاولة صليبية لإخراج العثمانيين من أوروبا. لكن بسبب الفوضى الدائرة في إيطاليا وقتها طلبت الفاتيكان بزعامة نيكولاس الخامس الانتظار لعدة سنوات، لكن جون هونيادي أصر على قتال الدولة العثمانية وعقد تحالف مع اسكندر بيك سنة 1448، وبمشاركة من جنود الأفلاق والبغدان عبر هونيادي بجيش ضخم بلغ عدده ما بين 30 إلى 100 ألف جندي نهر الدانوب. فأبلغ دورات برانكوفيتش مراد الثاني بتحركات هونيادي، واللي كان وقتها بيحاصر أحد المدن المتمردة في ألبانيا، فقرر التحرك بجيشه مسرعا لقتال المجريين. وفي سهول كوسوفو تقابل الجانبين في نفس المكان اللي دارت فيه معركة كوسوفو الأولى بقيادة السلطان مراد الأول في صدفة سيئة للصليبيين. وصل الجيش المجري أولا إلى أرض المعركة وعسكروا على ضفاف نهر صغير. وصل الجيش العثماني متبعا نفس مسار الجيش المجري. أرسل مراد الثاني الفرسان الخفيفة للسيطرة على التل المرتفع اللي بيشرف على أرض المعركة، فرد هونيادي بإرسال الجناح الأيمن لجيشه للسيطرة على التل أولا، ودار قتال شرس بينهم استولى فيه المجريين على التل. أدى التحرك ده لإبعاد الجيش الصليبي عن مصادر المياه وجعل منها حكرا على العثمانيين. تراوح عدد الجيش العثماني من 40 إلى 60 ألف مقاتل، وقسم العثمانيين جيشهم وفقا للطريقة التقليدية. فتمركز السلطان مراد الثاني في الوسط مع قوات الانكشارية والمشاة الخفيفة، وتمركزت فرسان السباهية والأكنجي في الميمنة والميسرة. وكانت الميمنة بقيادة محمد الفاتح ذو 16 عام في أول مشاركة ليه في معركة حقيقية. نشر هونيادي جيشه على شكل خط واحد بيضم خليط من الفرسان الخفيفة والتقيلة، وتم وضع المشاة في الاحتياط. قضى الجانبين اليوم الأول في تنظيم صفوفهم، وفي اليوم التالي هاجم الصليبيين في الميمنة والميسرة أجنحة الجيش العثماني، وهو نفس التكتيك اللي استعملوه قبل كده في معركة فارنا. فأمر مراد الثاني قلب الجيش العثماني من المشاة والانكشارية بالثبات وعدم الهجوم، وفي خداع تكتيكي تراجعت الفرسان العثمانية للوراء، لكنهم لم يهربوا وأعادوا تنظيم أنفسهم وشنوا هجوم مضاد على الفرسان المجريين وقاموا بتطويقهم من الجانبين. ولتدارك الموقف أطلق هونيادي هجوم شامل بقواته في الوسط ضد الانكشارية. حقق الهجوم ده نجاح كبير في اختراق الصفوف الإسلامية وصولا إلى المعسكر العثماني، لكن بدون جدوى. فالانكشارية استطاعوا إحاطة الصليبيين من جميع الجهات في دائرة مغلقة، ووقعت العديد من الخسائر في صفوف المجريين، ولم تستطع فرسانهم الصمود أمام القتال المتلاحم مع القوات العثمانية. وانكسر جيش هونيادي على جميع الجبهات، وحصل تراجع شامل لجنوده في محاولة يائسة منهم للوصول إلى معسكرهم. حاول هونيادي إعادة تنظيم قواته مرة أخرى، لكن أدرك الجميع أن المعركة حسمت لصالح المسلمين. ومع حلول المساء بدأ بعض الفرسان المجريين في الفرار. استمر الهجوم العثماني طوال الليل باستخدام المدفعية، فقرر جون هونيادي الفرار من ساحة المعركة متنكرا في زي جندي. وزي ما حصل في فارنا ترك المشاة الصليبيين لمواجهة مصيرهم المحتوم، وفي اليوم التالي أحاط بيهم الجنود العثمانيين وقتلوا العديد منهم، وانتهت المعركة بانتصار حاسم للدولة العثمانية وهزيمة صليبية مروعة جديدة. خسر الصليبيين حوالي 17,000 قتيل مقابل استشهاد 4,000 جندي عثماني. قضت معركة كوسوفو الثانية على آخر محاولة كبيرة للصليبيين لاستعادة البلقان، ومهدت الطريق جنبا إلى جنب مع معركة فارنا لفتح القسطنطينية. وفي أدرنا سنة 1451 ميلاديا ينتهي عهد السلطان مراد الثاني بعد ما استمر في الحكم لمدة 29 سنة. ومن بعد السلطان مراد الثاني تولى الحكم ابنه محمد الثاني المعروف بمحمد الفاتح، واللي كانت ليه إنجازات كتير أهمها فتح القسطنطينية، واللي كنا اتكلمنا عنها قبل كده في سلسلة هتلاقيها في علامة الآي اللي فوق. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمله لايك وتشاركه مع أصحابك عشان يوصل لناس أكتر، وتشترك في القناة وتفعل الجرس وتستنى الحلقة الجديدة وتشوف الحلقة اللي فاتت، وقول لنا رأيك في التعليقات وإيه هي المواضيع اللي تحب نتكلم عنها. وتقدر تتابع حسابات القناة على الفيسبوك وتويتر وإنستجرام. ولو حابب إن أنت تدعم القناة عن طريق موقع باتريون أو من خلال الانتساب للقناة هتلاقي الرابط تحت الفيديو في أول تعليق. شكرا.